مؤتمر وطني، هذا المؤتمر الوطني يوصل للجنة من الكفاءات السورية لتشكيل دستور سوري ديمقراطي مؤسساتي لا طائفي بيحمي الأفراد على أساس المواطنة بغض النظر وبدون تفريق عرقي طائفي قومي أيا يكن. ليش هيك عم تنتقدوها للعروس يا غلاز يا سألة يا متعصبين يا متشددين؟ ليش هيك؟ ليش عم تنتقدوها؟ عروس جديدة تعملوا هيك فيها؟ بشو ما عليكم بس. يعني شو بدكم اياها تطلع تحكي مثلا؟ بدكم اياها تطلع تأيد أصحاب اللحى؟ بدنا نصاحب، بدنا نصاحب ونفلت ونعرس. يعني هلا اذا حكمونا ناس متدينين شلون بدنا نصاحب 8 سنين؟ بدي اسالكم امتى عرفتوا انه انتم خلص رح تتزوجوا؟ امتى خلص عرفتوا هي اللحظه؟ معلش انا جاوبك من اول. من 8 سنين. من 8 سنين نعرف. بدنا نلبس، بدنا نطالع سيقاننا وبزنا، ما بيمشي الحال هيك، ما بيمشي الحال. بعدين بدكم يانا يحكمونا المتدينين؟ وعما ابو جوزة يبطل لحمسه وبوس وكجمجه؟ لا لا، اذا بتريدوا لا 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 لا. بعدين اذا حكموها المتدينين شلون بدها تحط رجل بالشام ورجل بحلب؟ ما بيمشي الحال، ما بيمشي الحال. دخلك عروستنا، وين كنتي لما كان شعبك عم ينقتل ويعتقل؟ دخلك عروستنا، وين كنتي لما كان في مدن ببلدك بسوريا عم تنمسح مسح من على وجه الأرض؟ لا تخافي، لا تخافي، لا تخافي وترتعبي انتي وأمثالك، لا تخافي، ما رح يمنعوكم من شي، ما رح يمنعوكم تصاحبوا وتفلتوا وتعرسوا، ولا ما تعتلي هم، ما رح يتدخلوا بأعضائكم، لا تخافوا، عندهم كتير شغلات تانية هلأ يهتموا لها غير أعضائكم انتو. إذا بتريدوا حكومة سوريا الجديدة، اسمحوا لهم حرية التصرف بأعضائهم إذا بتريدوا، لأنه هن مزعوجين كتير، مزعوجين إنه أنتم ممكن تحكموهم بالدين بعدين، مزعوجين. وشكرا.